السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير؟ كدايرين الوليدات؟ كلشي مزيان؟ كدايرين مع شي برد؟ اللهم لك الحمد. اليوم ان شاء الله غادي نرقد معاكم شويه ديال الحامض بلدي. هنا كنشد الحامض كنغسلو، كنديرو في الكسكاس، كنغطيه بالسلوفان مزيان، كندور عليه بلاستيك باش سلوفان باش ما يخرجش، باش يطلع فيه الفورة مزيان صافي، وكنخليه يفور. من بعد ما تبخر الحامض حيدته، انا نصايب فيه. دابا غنبدا نعمره بالملحه. هنايا هانتوما خليكم معايا حتى نكملو كامل بالتعمر ديال الملحه. من بعد ما كملت ليه الملحه ديالو، دابا ان شاء الله غنديرو في قرعه ديال الدجاج. هاد الحامض من الاحسن يدار في قرعه ديال الدجاج، هذا اللي كيكون مبخر بحال هكا، من الاحسن ديروه في قرعه ديال الدجاج. دابا من بعد ما عمرت القرعه نسدها مزيان صافي باش ما يدخلش ليها الهواء حتى شي حاجه. وهذا راه 3 ايام 4 ايام صافي كتجبدوه كتبداو طيبوا به. وهو شوفوا الحامض ديالي كيفاش جا. وهنا هذا الحامض الثاني شديته درته في الماء، غسلته مزيان ودرته في الماء، خليته واحد ربع ساعه في الماء. من بعد حيدته من الماء، نشفته بالسربيته تينشف مزيان ما يبقاش فيه الماء. انا من بعد ما نشفنا الحامض كنشدوه كنعمرو بالطريقه ديال الاخر الاول، كنعمرو بالملحه صافي، وكنجمعو كنديرو في القرعه ديالو. حتى هي القرعه كتكون اللي كتسد مزيان، حتى هي باش ما يدخلش ليه الهواء ما حتى شي حاجه. هذا ملي كنديرو في القرعه صافي كنسد عليه حتى هو في قرعه اللي مزيانه اللي ما تدخلش الهواء، ما تدخل ليه لا هواء لا حتى شي حاجه صافي. وهذا الحامض راه كيبقى على طول العام، ما كطرا فيه حتى شي حاجه، عام ما حدو كيقدم وهو كيزيان. وهو هذا الحامض ديالي. وهنا غنشارك معكم الخضره. عندي هنايا الشيفلور واللفت وخيزو، هذه الخضره اللي كتشيط ديال اخر الاسبوع، ما كنرميوهاش ما نضيعوهاش، كنقيوها ونديروها تفور. ومن بعد ما تفورات ها هي
غنديرو كورنيشو وندير الزعتر، ندير قزبر ومعدنوس والثومه، ندير التحميره والكمون، دوك المزيودات حارين، ورقه موسى، هنا الزيتون صافي، والخل ديال الحامض صافي، وكنرقدوها بزيت العود، كنديروها مشرمله، كنبقاو نحطوها هنايا فيما نديرو الحوت ولا نديرو شي حاجه بحال هكا. وهنا غادي نبداو نشرملو هاد الخضيره، درنا الزيتون، كورنيشو، ورقه موسى، الحار، دوك مزيودات ديال الحار، الكمون والتحميره والزعتر، ثومه، كزبره ومعدنوس، ثومه كنشدوها كنقطعوها عاديه صافي سميتو بالموس، كنديرو هنايا زيت العود، القياس كلها كيدير قياسو، كنديرو الخل ديال الحامض، كنديرو تا هو بالقياس على حساب كل واحد كيفاش كيبغيها، واش يبغيها حامضه ولا لا صافي. وهنا كنخلطو هاد الخضره هادي، هاد الخضره راه كتجي زوينه ترافقوها مع الحوت، الا كنتم مثلا قليل الحوت ولا طاجين ولا كما كان، المهم كترافقوها مع الحوت، راه كتجي زوينه ولذيذه، بلا ما نضيعوها نصايبوها بهاد الطريقه هادي راه كتجي زوينه. هنا كنحتفظوا به في القرعه، كنديروه في الثلاجه، وهكا كتجي الخضيره ديالنا. اللي انا ما درتش فيه الملحه حيت على قبل الكورنيشو مالح والزيتون مالح وما درتش فيه الملحه. ايوا كنديروا زيت العود في القرعه كنسدو صافي كنحتفظ. هذه نهايه الفيديو، خليتكم على خير، الى فيديو جاي ان شاء الله.